صباح الخير عليكم، كي صبحتوا؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا الفيديو. اليوم الفيديو غادي بدات لكم بالصباح. كما كتشوفوا هنايا غادي نشارك معكم الملاوي. غادي ندير الملاوي هذا الصباح، وغادي بغيت نشارك معكم الطريقه ديال الملاوي ديالي، ومن بعد غادي نخرجكم معايا. المهم خليكم مع الفيديو، كنتمنى انه يعجبكم. كما كتشوفوا هنايا درت السميده. كندير ديما انا كندير السميده اكثر من الفرص، يعني درت زلافه ونص ديال السميده ودرت زلافه ديال الفرص. من بعد هنايا عندي الزبده المذوبه مع الزيت، وعندي الزيت بوحديتها، وعندي هنايا السميده الرقيقه. فبالنسبه للملاوي الطريقه ديالو راها سهله البنات، ما غاديش نعاود نديرها معكم يعني غنديرها لكم ديجا عندي في القناه عاد في المخمر، يعني نفس الطريقه اللي كندير ديما. نفس الشيء هنايا غادي نطيبها في هاد البلانشه هذه اللي زوينه بزاف. ننصحكم بها البنات، كتكون حتى في اكسيون، يعني كطيب كتسهل عليكم، كطيب في ساعه. هنايا غادي نشارك معكم واحد الطريقه ديال الملاوي، يعني انا كنطيبت اللي غادي ناكلوه ديك الصباح وفي العشيه، والاخر غادي نخليه خضر، يعني ما غاديش غادي نطيبو نص طيبه، يعني حتى نبغيه وعاد غادي نجبدو وغادي نكمل له الطياب كيبقى زوين. يعني تخبعوه بحال هكاك احسن ما طيبوه وتخبعوه. كما كتشوفوا كنخليه بحال هكا بيض، يعني غير كنقلبو كيشد هكا في راسو صافي، وكنحيدو كنخليه حتى كيبرد، وكنديرو حتى هو في بلاستيكات وكنديرو في الفريغو. من بعد كنجبدو كنخليه يتسلق، ومن بعد كنكملو الطياب. كيجي زوين بزاف وكيجي بحال اللي عاد يعني مصاغب. كما كتشوفوا بحال دابا غادي نحيدو وغادي نخليه حتى يبرد ونديرو في الفريغو. صافي البنات، هنايا من بعد ما طاب لي المسمنات ديالي كما كتشوفوا كيجيو على هذا الشكل هذا، كيجي غزال يا البنات. المهم انا الطريقه ديال المسمن ديالي راها سهله كما قلت لكم، وديجا الطريقه ديال هذا المسمن اللي هكا مدور فانا كنديرو في المخمر، وكنديرو كذلك في الملاوي، كيجي ساهل وكيجي زوين. هادو اللي ما طايبينش بزاف كما قلت لكم درت لهم غير نص طيبه، غادي نخليهم حتى كيبردوا وغادي نديرهم في بلاستيكه ونديرهم في الفريغو. والاخرين طيبت داك الربعه باش ناكلوهم ديك الساعه، وهادو غادي نخبعهم في الفريغو حتى نبغيهم ونجبدهم ونكمل لهم الطياب. عفوا طيبت 6 ماشي 4. وصافي دابا غادي نوجد معكم الطبيله ديال الفطور ديالي، ومن بعد غادي نخرجوا غادي نمشيو لواحد المغازه زوينه، غادي ناخذ منها شي حاجه وغادي نشارك معكم كاع شنو غادي ناخذ وشنو غادي ندير هذا النهار ان شاء الله. المهم كما كتشوفوا في الفطور ما درتش بزاف ديال الحوايج، كما كتشوفوا بريد ديال اتاي، وهذا البلاطو هادو اللي مشكل بالجبن والبيض والزيتون والعسل، وكذلك الكاشير والزبده. وصافي وغادي نمشيو نفطروا، وغادي نقولوا اللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب. ويلا معايا باش نخرجوا. هاد المغازه البنات كان سميتها بابو شحال هادي، ودابا ردوها بي ام. فيها حويجات زوينين بزاف كما كتشوفوا، فيها الاكل، فيها الديكور، يعني فيها بزاف ديال الحوايج. انا جيت هنا نضرب دويره، وكانوا دايرين داكشي غزال غزال، خصوصا في الديكور على حسب دابا قرب راس العام هاد الهالوين اللي كيديروا هاد الحفل ديالهم. يعني كاين بزاف ديال الديكورات كيحمقوا الوان كيسطيو داكشي كيفاش مستينه، يعني داكشي فن كيشهيك زعما تشريهم واخا ما عندك ما دير بهم، ولكن كيعجبوك بانك تشريهم غير تشوف فيهم داكشي دايرينه غزال يا البنات. غنجيب معكم هكا دويره باش تشوفوا شنو دايرين شنو حاطين. عجبوني هادو بزاف، ولكن ما لقيتش فيهم الثمن، ما عرفتش. كانوا دايرين 7 اورو، ولكن ما شري لهم حيت هما غير واحد العريش، ما كنظنش هذيكم 7 اورو. وهاد المغازه هذه كتجيب حتى لي زارتيكل اللي كيشبهوا الاكسيون، اللي هما كيكونوا غاليين على اكسيون. ما عرفتش واش الجوده بحال ولا هذه حسن، ولكن يعني كيكونوا دايرين شي بعض المرات بحال داكشي ديال اكسيو كيكون. كما كتشوفوا بحال هاد المرايات وهادشي كيكونوا في اكسيو، هنايا كيكونوا زايدين شويش في الثمن. يعني كاين بزاف ديال الحويجات فنين حتى هما غزالين يا البنات، بزاف د الحوايج بزاف عجبوني. هاد المرايات هادو
انا ديجا واخداهم من اكسيو، كانوا رخاصين بزاف، 6 اورو ل3 راني كنت شاركتهم معكم في مشترياتي ديال اكسيو. وهنايا دايرينهم غاليين ماشي رخاص. ما نصحنيش انني نصور لان كانوا الناس بزاف وما كانش كان كيفاش ندير نصور. داكشي علاش غير بزربه هكا وريتكم. كاين هاد الخديديات هادو اللي واعرين كيفكروكم في التراث هكا المغربي كما كتشوفوا كيحمقوا. المهم دايرين داكشي زوين وكيفاش كيستفوا داكشي باش كيجي عاطي المنظر حمقني هاد ديال الناموسيه. شوفوا كي داير بحال داكشي ديال المغرب، فن ديال البنات كيحمق. داير ب 14 اورو يمكن، لا 25 يمكن بحال هكا. كانوا ناقصين فيه تا هو فن. هاد الالوان اللي عاد خارجين دابا هاد الريوس بحال هكا تا هما. المهم داكشي غزال عندهم فن. انا حمقوني بزاف ديال الحوايج تما كيحمقوا. وهنايا دايرين بحال داكشي ديال ايكيا كيجيبوا الفراش ديالهم ودايرين بحال شي بيت هنايا زعما فرشينا هكا باش كتاخذوا افكار بحال اللي بغى شي حاجه. كياخذ الانسان افكار وكيشوفوا كتشوفوا داك لي موبل قداش زعما كيجيو. هنا بحال واحد البيت النعاس ديال الدراري الصغار بحال هكا حاطينه. وانتي كتشوفوا زعما كتشوفوا داك الديكور وداكشي. الا عجبكم شي حاجه كتمشيو تاخذوها. هنايا رجعت للدار وجيت نشارك معكم شنو خديت. انا ما خديتش بزاف د الحوايج، خديت غير واحد الديكور. خديت هاد الشميعه هادي اللي دايره بحال ديك اللامبا اللي كانوا شحال هادي في القديم الزمان. هادي كتشعل بالحجر اللي فيها بحال اللي هي صباغه في البيض وبحال اللي محكوكه، عجبتني. وخديت هاد البلاطو هادو اللي جاي فيه ديفيزور وجاي فيه شميعه وشمعه صغيره واحد الحجيرات هكا باش كتزوقوا البلاطو. جاي فن حمقني هاد الديكور هذا، عجبني بزاف. داك الديفيزور فيه واحد الريحه حتى هي زوينه بزاف. كان داير يمكن كان داير 12 اورو. بالنسبه هذيك اللامبه هذيك دايره 5 اورو. وهاد الديكور هذا داير 12 اورو، ولكن يستاهل كيجي غزال بزاف. وي البنات ملي كتخرجوا كتجيو عيانين خصكم ديروا العشاء، فكتفكروا في شي عشيوه هكا تكون سهله مهله اللي تسربيو فيها وما تضيعوش فيها الوقت. فكنقترح عليكم هاد الاكله هادي اللي كتجي زوينه بزاف ولذيذه وما كتضيعوش فيها الوقت وما كتبقاوش واقفين بزاف في الكوزينه. كما كتشوفوا هنايا عندكم جميع الخضر اللي عندكم في الثلاجه كتجبدوه. مهم اللي كان في الثلاجه، ولا تقدروا ديروا غير 2 خضرات ولا نتوما واللي بغيتو. انا هنايا عندي غير الصدر ديال الدجاج والخرقوم والسكينجبير، ملحه والزيت، تومه بودغ ولا التومه العاديه. في عوض البواغو تقدروا ديروا البصله. انا غير حيتاش عندي درتو فانا موالفه كندير غير البصله. المهم اللي بغيتوه الخضيره كتقطعوها الا بغيتو ما تاخذش معكم الوقت بزاف في الفران. قطعوها رقيقه. انا هنايا قطعتها رقيقه باش هكا يتسربى دغيا العشاء ونتعشاو. قطعت كلشي رقيق صافي. هنا غادي ناخذ هاد الخضيره ديالي اللي قطعتها كلها غادي نضيف عليها القزبر ومعدنوس، ندير داك التوابل ديالي كاملين والملحه والزيت وكلشي ونخلط كلشي ونجيب داك الدجاج الصدر ديال الدجاج حتى هو غادي نخلطو معاه ونخليه شويش كيرتاح وكيطلق ديك القامه كتطلق في الخضره والدجاج. من بعد كنجيب الاناء ديال الفران ديالي وغادي ندير كلشي في هذاك الاناء ديال الفران كما غادي تشوفوا. غادي نحاول ندير البصله الا كنتو دايرين البصله. انا هنايا كما قلت لكم دايره البوارو. الا كنتو دايرين البصله ديروا الطبقه ديروا البصله في الاول من التحت وديروا خيزو حيتاش باش ما يتحرق لكمش هكا الدجاج والخضيره الاخرى. والخضره الاخرى غادي ديروها من الفوق وديروا الدجاج ديالكم. تقدروا ديروا الصدر، تقدروا ديروا الفخوده، تقدروا ديروا هكا الدجاج مقطع منين ما كان. انا حيتاش عندي الدجاج الصدر درت الصدر صافي. وغادي نجيب الاناء اللي كيدخل الفران كما كتشوفوا وغادي نزوقو بحال هكا. انا هنايا غير درت هذا الزواق هذا، درت الدجاج في الوسط ودورت عليه الخضيره ودرت داك الشيفلور من الفوق. نتوما تقدروا ديروا اي تزيين بغيتو. تقدروا طيبوه فوق البوطه ماشي في الفران الا بغيتو. انا درتو في الفران باش هكا تهنيت عليه ما نبقاش مقابله وصافي. هذه هي العشيوه ديالنا كتجي لذيذه
بزاف وسهله وما كتاخذش معكم وقت كما قلت لكم. وكادين كما كنقولوا ديما اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال يا رب. وغادي نقول لكم بسلامه عليكم، وما تنساونيش بلي لايك ولي جيم وتخليو لي كومونتير زوين هكا. وبسلامه عليكم، فيديو جاي ان شاء الله.